اهم حاجه في حاجه الاكل دي يا جماعه بالله عليكم النظافه. اهي بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. جبنا فرختين اهو وقطعناهم ماشي، غسلناهم الاول في دقيق، بدقيق وليمون وملح، وسيبناهم شويه في الميه دي لغايه ما بقوا زي الفل، وبعدين هنشيلهم كده نسيبهم يصفوا ماشي اهو زي ما انتم شايفين اهو. طبعا الطبق مش هياخدهم، هجيب طبق كمان. هما فرختين صغيرين، الفرخه حوالي كيلو ونص كده، حلوين. انا جايباهم ايه بقى، هنعملهم في صينيه بطاطس كده في الفرن يعني اهو زي ما انتم شايفين اهو. خلاص نقحتهم. لا اغسل بقى الطبق عشان ايه، هتبلهم في قلبه اهو، هتبلهم في قلب الطبق. اغسله كويس اهو بشويه بريل واشطفه كويس برضو. واسيبه يصفي على ايه بقى، على مجهز التتبيله. ادي الفرختين اهو غسلناهم بليمون وملح ودقيق وحطيناهم في المحلول ده حوالي 10 دقايق، وبعدين طلعناهم شطفناهم كويس قوي زي ما انتم شايفين كده اهو. طحتهم وحطيتهم في المحلول وشطفتهم كويس قوي، وبعدين ايه حطيتهم هنا يصفوا على ما اجهز بقى التتبيله. تعالوا بقى اوريكم التتبيله. التتبيله بتاعتي ايه، بضربها في الخلاط ماشي. كوبايه عصير ليمون، العصير الليمون ده جايبه ليمونتين مقشراهم شايله البذر منهم، ضرباهم في الخلاط ومصفياهم. ادي عصير الليمون ماشي. بصوا بقى تعالوا ما اوريكم حبايه طماطم، بصلتين اهو ولا بصلايه صغيره اي حاجه، بصلتين صغيرين اهو، قرن فلفل اهو، قرن فلفل اهو مقطعاه مكعبات اهو. على التوابل بقى تعالوا اوريكم التوابل بتاعتنا. ملح، كزبره ناشفه، فلفل، كمون، تتبيله الايه البهارات بتاعه الفراخ، مرق الدجاج. مرق الدجاج ده حسب الرغبه اصلا. حابه تحطي حابه مش حابه تحطي، ولازم تحطي معلقتين زيت ماشي عشان تفضل الفراخ طريه، سواء شويتي بقى سواء عملتي حاجه. حطي معلقتين زيت اهو. اضربوه كويس قوي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. طبعا اهو بصل نضيف هنحط في الفراخ بقى. هنشيلها طبعا نظبط الميه بتاعتها. طبعا انا بحب احط الطماطميه اللي بتدي اللون اللي انتوا شايفينه ده، اللون الاحمر ده، تبقى ايه لون طبيعي بقى، طماطميه حمرا تدي اللون ده اهي. الله على ريحه التتبيله، والله العظيم ريحه التتبيله حكايه وحياه ربنا اه. وبقوم بقى دلقاها على الفراخ اهي، واسيبها ايه تشرب بقى من بعضها ساعه 2 زي ما انا عايزه بقى. بس انا تبلتها كده واحطها في الفريزر واطلعها بقى الفرخه بفرختها، احط كل فرخه في كيسها مع بعضها واطلعها بقى
حبيت احطها في صينيه بطاطس تبقى جاهزه، حبيت اشويها تبقى جاهزه، حبيت اقلي للعيال بانيه تبقى جاهزه. بس انا ما بحبش اركن في فراخ عندي في الفريزر الا لما تكون متبله. لانها كل ما تتركن اصلا متبله كل ما يبقى طعمها يحلو اصلا، تبقى جميله. ادي الفراخ اهي، التتبيله اهي، دلقت عليها التتبيله اهي. هوريها لكم بقى لون التتبيله وهوريكم الجمال بقى. بصوا تعالوا شوفوا بقى، تعالوا بقى شوفوا لون التتبيله. شوفوا حبايه الطماطم، شوفوا ادتني اللون الجميل ده، شايفين اهي. هقلبها بقى مع بعضها كده واسيبها ان هي تتجانس مع بعضها شويه، وبعد كده اعبيها في اكياس في التلاجة، او ممكن اعبيها دلوقتي، بس انا هسيبها شويه دلوقتي كده مع بعضها، وبعدين اعبي كل فرخه في كيس واحطها بقى في الفريزر. اجي اطلع تبقى جاهزه. انا بحب كده الفراخ ما اركنهاش، بالذات الفراخ دي بحب اركنها متبله، لان كل ما بتتبل وتبقى جاهزه بقى تعمليها تحضريها في ساعتها، تطلعيها من الفريزر يا دوبك تفك وتقومي محضره عاملاها على طول بقى، تخرطي عليها مثلا بطاطستين مع بصلايه مع مش عارفه تحطها في الفرن كده. بصوا بيبقى طعمها حكايه المتبله دي، غير ما الفرخه تبقى لسه من غير تتبيل وتتبليها في ساعتها، لا المتبله دي بتبقى طعمها حكايه. صدقوني انا ما بعملش الفراخ الا كده، جميله جميله جميله. وبالف هنا وشفا. باي باي، ولايك واشتراك.